الفجر ترفرف فوق علامك. السلام عليكم. الجالية السودانية في نيوزيلندا واقفين معاكم في مليونية 30 أكتوبر، والله ينصركم. حرية، سلام، عدالة، الثورة، خيار الشعب. اللهم إني أسألك العافية والشفاء والحرية على السودان. We have been through this before, which makes us stronger. So keep your heads high until it's all over. I stand with you, a Sudanese from Darfur. السلام عليكم، أنا شبر من نيوزيلندا، أقدم لكم دعم التام. لم نستطع الخروج في وقفة نسبة لظروف اللوكداون، لكننا معكم قلبا وقالبا. حرية، سلام، وعدالة. شهداء ثورة ديسمبر العظيمة، كامل التضامن مع الثوار في مليونية 30 أكتوبر، منصورين بإذن الله، ولا بد من صنعاء وإنطال الصفر. سنقول ما كنا نردده بالأمس وما سنردده اليوم ونردده غدا وبعد غد، أن حرية، سلام، وعدالة، مدنية، خيار الشعب، ولا نكوس عن ذلك. سقطت ما سقطت صابنا حتى يتحقق مطالبنا، قلوبنا معاكم منصورين يا أهل السودان. لا نحيد ولا نستسلم، ماضون إلى النصر بإذن الله. إذ لم يكن اليوم فغدا. Stop killing the civilians. حرية، سلام، وعدالة. شعب السوداني، إذا الشعب يوما أراد الحياة فلا بد أن يستجيب القدر. في البدء نترحم على أرواح شهداء ثورة ديسمبر المجيدة، ونتمنى الشفاء العاجل للجرحى والمصابين والعودة للمقاومة. مليونية 30 أكتوبر، حرية، سلام، وعدالة، منصورين بإذن الله. لا لحكم العسكر. المجد والخلود لشهداء ثورة ديسمبر وكل الشهداء من 1989. Assalamu alaikum. As part of the Sudanese diaspora in New Zealand, I give my utmost support to our Sudanese brothers and sisters. And إخواننا وأخواتنا الثوار، إحنا معاكم وقلبنا معاكم، ولا الردة مستحيلة، ولا وألف لا لحكم العسكر. منصورين إن شاء الله. Mr. George في نيوزيلندا، بناء على تضامننا مع الشعب السوداني، أهلنا وحبايبنا في السودان، في ثورة 30 أكتوبر إن شاء الله منصورين. وربنا يرحم الشهداء. لا للانقلاب العسكري، نعم للعصيان العام، المدنية خيار الشعب. The New Zealand Sudan people support the Sudan. حرية، سلام، وعدالة. شعبنا المجيد، الليلة يوم 30 أكتوبر، مليونية 30 أكتوبر، والأيام دي قلوبنا، مشاعرنا، أرواحنا معكم. أدين بشدة الانقلاب العسكري القاشم، الردة مستحيلة، 30 أكتوبر برهان في كوبر إن شاء الله. يا شعب اللهب.